واني برجعتي الك وتذكرت مرحلة من عمرك وحلمي، من عمرك وحلمي، من كنا بالمدرسة وانكسر بيد القلم، انطيتني مصرفك لا يحترق دمي. الله. قلت لك ايش نكبر سوا، قلت لي شهيد بحرب بس لا تقل امي. الله. عفنا الجقارة سوا، خايف علي كنت لا انحسب مدمن. الله. عفنا الجقارة عفنا سوا. الجقارة سوا، إيه. خايف علي كنت لا انحسب مدمن. وشلون صدفة وقدر أهلك بوقت النعي قالوا لي حزن الوطن هم علمه يدخن. الله الله. وشلون صدفة وقدر أهلك بوقت النعي قالوا لي حزن الوطن هم علمه يدخن. خجلان ما مرتبك، هذا الفرق بالزلم ما فكرت تبرد. الله الله. وهذا اللي يميز السهم عن خشبة المرود. الله الله. ما جار منهن كحل، قالن بنات الفرع ما ندري عندنا ولد بس لما نستشهد. الله الله. الله يسلمك. الله عليك.